اليوم في Champion en parole باش نمشيو مع بعضنا لوحدة من رياضات الفنون القتالية، باش نتعرفوا على الكيك بوكسينج مع واحد من أبطال الرياضة هذه في تونس، بلال الهمامي. بلال باش يحكينا على غرامه وعلى مسيرته، وهذا الكل في séance d'entraînement في salle اللي راني فيها في بنزرت. مرحبا بكم في Champion en parole. وكما قلت لكم، دخلنا توا لوسط الصاله في بنزرت وطلعنا فوق ال ring مع l'athlète نتاعنا نتاع اليوم، بلال. بلال، مرحبا. سلام، مرحبا بكم، عايشك. بلال un coach de kick-boxing، كان قبل athlète déjà، هاكم تشوفوا في les médailles. بلال، عرفنا بروحك. بلال همامي، عمري 25 سنه، ملاكم، بطل في الكيك بوكسينج مرتين في بطل تونس. راني قاعد توا في ال coaching، بديت جديد وقاعد نراني وكل شيء. Othello on the beat. حكينا كيفاش بدا غرامك من الاول بالكيك بوكسينج واول نهار ترينت فيه boxe. به، بدا الغرام عمري 14 سنه، كنت نفدلك انا وصاحبي هكايا، تفدليك هكايا ضارب واحد. وقتها غاديك يراني فيا في ال collège سي فتحي الوسلاتي، هو prof de sport. Donc رانا نتعاركوا كل شيء، قالنا علاش انتم تتعاركوا كل شيء؟ كي تحبوا الضرب يجيو ترينيو عندي. وهو coach كبير سي فتحي الوسلاتي، تحية ليه معناتها، ويقري في les coachs واستاذ في ال fédération، في كل شيء. Donc من وقتها وليت عنده في دار الشباب في الزهرة وبديت معاه هو l'entraînement وال base، بديته معاه هو وبديت نترينا غاديك من عمري 14 13. المهم neuvième نتاعي اول عام ليا في الكيك بوكسينج بديت نترينا وبديت المسيرة من وقتها. ومن غادي نتخيل من دار شباب الزهرة تعديت des clubs اخرين، شاركت في des compétitions. كيفاش كانت المسيرة؟ بديت في دار شباب الزهرة، وقتها نترينا في ال collège نتاعي، في ال lycée. بعد ديك تعرضت شوية ضغوطات، surtout من الدار، خاطر قرايه، comme si كيف تسيب قرايتك وتترينا و boxe وكذا، و surtout بابا كان ما يحبش الحكايات هذوما. و surtout معناتها نقول لك معناتها لي déjà انا بابا boxeur، معناتها انا boxeur ولد boxeur. Déjà انا الوالد صالح الهمامي boxe anglaise، معناتها لعب مع ال Club Africain وبطل تونس ثلاثة مرات ولعب فريق قومي 78. وحسيت certain moment نحب نخلط مع des boxeurs اخرين، مع des athlètes اخرين، نحب نلتحم في جمعية اخرى، في عباد ما نعرفهمش، في ريق جديد، في حاجة جديده، في نحب نفهم. وليت c'est bon مغروم، نحب نعرف شنو هو ال boxe بالضبط وشكون اللي اقوى منك، شكون اللي اخيب منك، شكونك انت بالضبط، وين يوصل ال niveau نتاعك. Donc وقتها قررت باش نمشي لجمعية الكرم، اللي هي وقتها في 2016 من اقوى الجمعيات في تونس. جمعية الكرم تيم خرجت برشا ابطال في تونس، ما نسحقش نذكر حتى واحد، كلهم ابطال بالواحد بالواحد، منهم عبد الوهاب طرابلسي، منهم عبد الرحمن طرابلسي، منهم برشا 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 ابطال وهزين برشا بطولات. ترينيت مع الكرم تيم 5 سنين بالضبط، لعبت معاهم برشا كومباوات، ربحت، خسرت، لعبت برشا جلاوات، تضربت، رتحت، عملت كل شيء، فهمت ال niveau نتاعي، طلعت في ال niveau، وليت نفهم في l'entraînement اكثر، الميزان نتاعك كيفاش، فانا باش تلعب مقيد في البطوله، شنيا شنيا كذا. دخلت في الخدمة ال professionnelle وعرفت اللي بالرسمي عرفت les jeux هذيا نظيفة برشا، فهمت شنو هي، مش كيما برشا يسوقوا لها. يمكن دخلت مع عباد نظاف، عباد athlètes وهزين des titres على الاخر، وعباد قدام ونظاف يمشيو رياسهم من اللوطه. فهمت لي ال boxe ماهوش كيما يحكي برشا عباد، معناتها مجرمه وتبع ال boxe وباندي ويعمل مشكلة في الحومه يولي boxeur. ما فماش مجرمه في ال jeu هذه، خاطر ينجمش مجرم discipliné، ما ينجمش فما مجرم يريقل الميزان نتاعو، لازم ما يفوتوش، يرقد نظيف، يقوم نظيف، يترينا مرتين ثلاث مرات في النهار. معناتها هذه الحاجة ما ينجم يعملها كان عبد منظم. وبعديك زدت عملت l'expérience نتاعي، دخلت في ال boxe anglaise مع نادي رياضي للحرس الوطني، اللي هو بالرسمي نادي محلاه parfait بال staff اللي فيه، المدير الفني غاديك سي مراد الصحراوي، بالرسمي تحية ليه. عباد قدم، هذا عباد قدم في ال boxe، مقرين ال boxe anglaise، معناتها عباد تتعلم من عندهم حتى من فيبات، عباد تلقاهم des athlètes pro وقدم على الاخر، يقولوا يا تخدم يا تروح اشتين. باش نحكيو على الرجعة نتاعك لكيك، ما نلقاوك توا رجعت ك coach ما عادش ك athlète. علاش الاختيار هذا؟ وشنو هي الفرق ما بين تلعب ك athlète ولا تشد coach ومازال عمرك صغير surtout؟ صحيح، فما فرق كبير. ينجم عبد ناجح في l'athlète على الاخر ماهوش ناجح ك coach، خاطر ما يفهمش العباد، ما ينجمش كل واحد يوصل له message على حسب مخه، على حسب بدنه، على حسب عمره. مش كي عبد عمره 5 سنين كي عبد عمره 20، ما يفهموكش كيف كيف. فهمت شنو هي؟ فما عباد ما عندهمش واسع البال هذاك، ما عندهمش l'esprit sportif باش يوصل يقبل الناس الكل. Donc ال coach بالرسمي حاجة اخرى جمله، تخليك تفهم العباد، تخليك تولي. تتفرج اكثر من اللي تتحرك. تغزر لل sport بعين اخرى نجم نقولوا. عين اخرى على الاخر، على الاخر. انا تسمى تو جديد في ال coaching، معناتها عندي تو presque عام معناتها ملي دخلت ال coaching وكل شيء. وعلاش انا دخلت ال coaching؟ السؤال باهي. اي voilà، على خاطر نعرف في ال sport الكل يولي coach اللي ça y est، اللي عمل carrière نتاع athlète و ça y est، معناها يحب يولي يتعدى coach. Par contre انت ما نتخيلش، خاطر عمرك مازال صغير، مازال تنجم ت compéti. مازلت 25 سنه، مازلت صغير، صحيح. انا juste كي قصيت جاتني période بعد الضربة هذيك، جاتني في combat ضربت في المشوار نتاعي، صار لي triple fracture، fracture منا و fracture منا و fracture منا، صاروا لي triple fracture. Donc ضربت شهر ونص فمي مسكر، مخيطين هولي، ناكل بك ال paille من بعيد وكل، فهمتني ولا؟ قصيت حكيت عام ونص، عامين، خاطر الطب قالوا لي لازمك عام ما تتمسش. نحب رسم الحاجة هذيك نوصلها للعباد، نوصل له شنو راهو ال boxe. راهو ماهوش ال boxe راك ضرب وكهو، راهي قرايه، راهي فهم، راهي esprit sportif، راهو جو، راهي شيخه، راهي قدر، نظام. معناتها هذه الكل نحب نوصله اللي عرفته، خاطر فما برشا ناس توصل في ال boxe بالغلط، برشا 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 يوصلوا في ال boxe بالغلط، boxe agressif، boxe خايب، boxe. لا لا لا، نحب نوصل لك الصغار هذوكم للعباد شنو هو ال boxe ويتغرم اللي هو صغير. ال sport يخدم لك كل شيء، من بدنك لمخك لقلبك، كل شيء. Déjà هي فما احصائية معناتها عاملينها، اكثر sport يخدم القلب هو ال boxe. Déjà تلقى les athlètes الكل في العالم، كان foot، كان جماعة الرالي اللي يسوقوا الكراهب وكل، قلبهم خاطر لازم يكونوا خادمينه على الاخر، القلب نتاعهم كبير ما يخافش اقل حاجه، الكلهم يعملوا في ال boxe. Donc انت ال boxe sport بالرسمي يخدم لك كل شيء، ال cardio نتاعك يخدم لك، ال renforcement نتاعك، ال muscle نتاعك يقوى. ال boxe تعطيك القوة مش الكتله. جاوبني على ال sport هذا في تونس، هي الوضعية نتاعو. فما مشكلة نعانيو فيها اللي هي نتاع التظاهرات وال athlète باش يلقى روحه، خاطر ال boxeur لازم كل 6 شهور يلعب لعب. علاش؟ باش يطلع في ال niveau. كان ما يلعبش كل 6 شهور هو راهو inconsciemment باش يبخر. وفي وسط séance d'entraînement نتاع اليوم تعرفنا واكتشفنا زاد entraîneur اخر، coach اخر نتاع كيك بوكسينغ اللي هو عبد الوهاب. عبد الوهاب، مرحبا. السلام عليكم، عبد الوهاب ترابلسي، عمري 26 سنه، coach تاع kick-boxing، champion Tunisie في كيك بوكسينغ وفي ال boxe anglaise. ما شاء الله، ما شاء الله. عبد الوهاب، عبد الوهاب، اليوم اكتشفنا انت صحاب برشا مع بلال، apparemment 10 سنين وعلاقة سنين. والحاجة اللي استغربنا منها احنا شوية اللي انت زاد كنت ال coach نتاع بلال قبل. كنت coach نتاع بلال قبل 2016 2017 هكاك، اليومنا هذا يعني. الى يومنا هذا. Coach نتاعو زميلي وكل شيء يعني اصحاب واخوات وعشره. بلال ك athlète شنو تراه؟ بلال همامي ك athlète يعني انسان خدام، انسان طموح، حب يوصل للحاجه. الله غالب، يعني لعب سعد عز بطولة تونس، ما شاء الله عليه. صارت له cas accident يعني في combat، وقف شويه، وتوا ما شاء الله يعني توا هو coach وتبارك الله، يعني ماشي في كل مرة ماشي ويتحسن في برشا حاجات. هذه البداية كانت باهيه في ال coaching. وين ترى روحك تكمل بها في ال coaching ولا حتى ك athlète؟ وين ترى روحك بلال؟ قلت باش نرجع ريقل الميزان نتاعي ونرجع نلعب هذيك c'est sûr. وال coaching نحب زاد نقعد فيها، donc شغل نترين الصباح وفي العشية نراني على روحي كايها الناس ونقعد نخدم على روحي، خاطر حاجة عجبتني على الاخر على الاخر على الاخر. نحب نعمل team، académie، هو من غير ما نسمي ميسالش خاطر ما زالت académie، هي professionnelle نتاع fight، الاختصاص نتاعها في الكيك بوكسينغ وفي ال boxe anglaise. هذا اللي نحب نعمله، موش club، موش salle sport، مش حتى شيء، académie. Académie معناتها من الصغار للكبار. نحب نعمل من الصغار، اول ما يدخلوا يترينيو عمر 5 6 سنين كل شيء، يترينيو على رواحهم. الاخرين جماعة ال minimes وال cadets وكل، فما professionnel، فما l'amateur. في junior فما ال professionnel، فما l'amateur. ال senior فما professionnel، فما l'amateur. ال pro هما اللي يجوا يلعبوا منظمين، لا يدفع فلوس لا شيء، هما يجيني يترينيو باسم الجمعية من غير فلوس، يجيو يترينيو باسم الجمعيه. Donc لازمك تلعب تكون قد مستوى الجمعية اللي انت باش تلعب تحت اسمها، وتكون تشرف الجمعية ديك وتشرف même بلادك، خاطر même نخمموا باش نلعبوا لبرا، مش على تونس بركه. فما des athlètes pro، donc يستحقوا اكثر من تونس. ان شاء الله بلال توصل اللي تحب عليه، ان شاء الله توصل اللي تطمح له، ان شاء الله تحقق المشروع نتاعك والفكرة نتاعك. Merci beaucoup اللي استدعيتنا بحذاك في séance d'entraînement هنا في الصاله، donc نقول لك merci beaucoup. مرحبا بكم وميرسي على الاستضافه، ومرحبا بكم، الصاله صالتكم في اي وقت.